الزلفلون. السلام عليكم أخواتي، اليوم نخليكم مع فيديو رائع لمشترياتي في مواد التجميل، يعني يبهي العين. نبداكم مع les fards à paupières، هي ألوان شابة وباهية وزاهية، نخليكم تشوفوهم. Donc la première palette. والثانية c'est un dégradé de marron. C'est un fond de teint هايل. نكمل دايما مع fard à paupières brillant. شوف اللون هذا، ديت منه زوج في هذا اللون، في اللون الابيض ايضا، لون شباب. Donc يميل الابيض، donc argenté. نزيد لكم une crème magique، هذه نحبها بزاف بزاف، ديروها في le teint تاعكم avant de faire، قبل ما ديروا اي حاجه بداو بهذه. Donc elle va lisser la peau وتحمي la peau ايضا، تحمي البشره. هذو c'est des vernis à ongles، هذا اللي راني دايره منه. Regardez, elle est une très belle couleur هذه. هذه transparente. اللي يعجبني فيه هما les pinceaux، شوفوا les pinceaux تاعهم. هذا il est super. Le pinceau جايه genre مستطيل، genre rectangulaire، donc هايله. زدت شريت un pinceau estompeur، donc il estompe les fards à paupières. نعطيكم باش تشوفوا مثال. تدي هكذا شويه يعطيك un beau dégradé. هاوليك يعني كي كنت في الحانوت هذاك تمتعت. هذا تاع les cernes، pour cacher les cernes. ال pinceau هايل. Bon هذا les rouges à lèvres، شوف هذا la couleur هايله. نزيد لكم الثاني، يعني كاين troisième حنا ما صورتوش، ما على باليش، c'était du marron. شوف هاد la couleur هذا تجي مع هاد le vernis. Donc الاخت اللي قالت لي ما ديريش le vernis، الله غالب اختي. Voilà نكمل. Donc خلاص هذا وريتو. هذا c'est ال mascara هايل، يعطي la forme les cils تاعكم. هذا c'est eye-liner gel، vraiment هايل، يعني ماشي pinceau ولا، يرسم العين بشكل رائع، ننصحكم به. يعني je préfère moi le gel que autre. Voilà même la couleur تاعو هايله، ماشي هذاك الكحل اللي foncé بزاف بزاف. هنا كملت مع la première trousse. Voilà نخبيهم نردهم لبلايصهم، نوري لكم le reste. Voilà، نسيت هذا ال vernis transparent، يعني حتى هذا مليح، تقدري ديريه وحده، تقدري ديريه فوق une couleur، يعطيك une brillance. Voilà، حتى هاد la trousse en fait شريتها ملتم. La deuxième هذه une brosse صغيرة تاع les repousses وكامل، هايلة. عندي كبيرة، عندي متوسطه، donc خصني صغيرة شريتها. هذه c'est une crème hydratante تاع la peau، elle est naturelle، donc نحب تاع pur naturel تاع Nivea، sans parabènes، sans silicone، sans colorant، sans huile minérale، donc هايلة تاع Nivea. شريت ايضا démaquillant تاعها، donc c'est bio، قريبه شوية le bio، هايلة. Donc حاجة اللي ما عجبتنيش في هذا، ما تعجبنيش في هذا la crème ولا الريحة تاعها ماشي شابه بزاف. هذا c'est une mousse coiffante، هذا كي تحبي تبوكلي tes cheveux، هذه هي هايلة Fructis، هذه مليحة. ديها بالمقلوب، تخرجي la mousse وديريها في شعرك هكذاك، هاك شامخ يقعد لك هكاك، donc bouclé. وهذه ثاني c'est une brosse magique pour moi تاع le fond de teint liquide. نعطيكم مثال. Bon هذا le fond de teint en fait ما شريتوش اليوم، كان عندي. Donc ديري شوية fond de teint في الوجه تاعك بهذا la brosse. Bon انا هنا درت j'ai exagéré، درت بزاف، يعني ديروا غير شوية بهذا la brosse، يعني تجيكم unie في ال visage تاعكم. هذا اللي استعملت تاع Velvet، يجيكم uni كما قلت لكم. وزدت ايضا bon اسنا نخبي هذو parce que وليدي صغيرة ويدور حاب يفتش. هذه تاع هذا masque pour cheveux، هايلة ايضا هذه pour les cheveux abîmés. هذا ايضا راح شوية naturel pour cheveux secs et abîmés، quel que soit vos cheveux. كاين les cheveux qui sont abîmés par les teintes، par les mèches وكامل. وهذه كامل على بالكم بهم، استعملهم pour démaquiller. Voilà هذا ال démaquillant تاع Nivea هايل بزاف بزاف. شوفوا داك شريت un paquet، à vrai dire شريت جوج، un pour moi un pour ma sœur، يعني شرينا كيف كيف، هي شرات انا شريت، دات حوايجها خلاتني توعي. هذا c'est un dissolvant express، هايل هايل بزاف بزاف، رمشة عين ينحي لك ال vernis تاعك. Voilà باين يزادن هاولك en fraction de quelques secondes et hop c'est magique. شريت هذا le parfum، bon ما تشوفوش la marque، le parfum اللي تحب نقولها la marque خلوا لي تعليق، sinon هكذا في la vidéo non ما نقدرش. Voilà، au revoir.